اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا في هذا الفيديو التصحيح ديال الامتحان الوطني الدوره الاستدراكيه 2009 في الهندسه الفضائيه. الاسئله راه عندكم تما كلشي عندكم الوطنيات. السؤال الاول هو بين ان المعادله الديكارتيه ديال الفيلكا اس هي هذه. المعطيات بعد عندنا الفيلكا اس مركزها اوميغا ذات الاحداثيات 1.01 وشعاعها 3. السؤال هو بين ان هذه هي المعادله الديكارتيه ديال الفيلكا اس. الحالات ديال المعادله الديكارتيه ديال الفيلكا اس، علاش كاين اللي غادي يغلط في طريقه الفهم السؤال ديالو، كاين اللي غينطلق من هنا وغيحاول يخرج ديك الصيغه ديال المتطابقات الهامه. هذه كنديروها الا قال لك بين ان هذه فيلكا محددا مركزها وشعاعها، ولكن في هذه الحاله راه عطاونا المركز وعطاونا الشعاع وخصنا نبينوا بلي هذه هي المعادله الديكارتيه ديال الفيلكا. اذا غادي ننطلقوا من المركز والشعاع باش نلقاو هذه المعادله، عكس ما خصناش ننطلقوا من المعادله باش نخرجوا المركز والشعاع. عطاونا المركز والشعاع غادي ننطلقوا من هنا باش نلقاو المعادله. لدينا الجواب، لدينا مركز الفيلكا اس هو اوميغا ذات الاحداثيات 1.01 وشعاعها 3. اذا المعادله الديكارتيه للفيلكا اس هي اكس ناقص الافصول على كل استثناء اس اكس ناقص 1 على كل استثناء زائد إيكغيك ناقص الأرتوب على كل استثناء زائد زد ناقص الأنسوب على كل استثناء كيساوي الشعاع واستثناء 3 واستثناء تكافي. وغادي نشرو المتطابقات الهامة إكس واستثناء ناقص 2 إكس زائد 1 زائد إيكغيك واستثناء ناقص 0 يعني إيكغيك واستثناء زائد زد واستثناء ناقص 2 الزد زائد 1 3 واستثناء هي 9 تكافي إكس واستثناء زائد إيكغيك واستثناء زائد زد واستثناء ناقص 2 إكس ناقص 2 زد 1 زائد 1 هي 2 زائد 2 كتساوي 9 تكافي إكس واستثناء زائد إيكغيك واستثناء زائد زد واستثناء ناقص 2 إكس ناقص 2 زد 2 ناقص 9 هي ناقص 7 كتساوي 0. إذا إكس واستثناء زائد إيكغيك واستثناء ناقص 2 إكس ناقص 2 زد ناقص 7 كتساوي 0 هي معادلة ديكارتية، هي معادلة ديكارتية للفيلكا اس. السؤال اللي تابعوه لنتحقق أن أ تنتمي إلى الفيلكا اس. كيفاش غادي نتحققوا بلي أ كتنتمي للفيلكا اس؟ عندنا الفيلكا هي هذه مركزها أوميغا والشعاع ديالها هو 3. كيفاش غادي نتحققوا بلي أ كاينة في الفيلكا اس؟ هنا عندي جوج طرق. الطريقة الأولى ممكن ناخذ الاحداثيات ديال أ وغنعوضوهم هنا بلاصة إكس وإيكغيك وزد وخاصني نلقى كتساوي 0. كاينة طريقة ثانية هو نحسبوا المسافة من أوميغا ل أ، هاد المسافة هادي وخاصنا نلقاوها كتساوي الشعاع. إلا حسبنا هاد المسافة ولقيناها كتساوي الشعاع إذا أ كتنتمي للفيلكا اس. يعني عندي جوج طرق هنا. ممكن نعوض الاحداثيات ديال أ هنا في المعادله الديكارتيه وخصني نلقى 0 اذا أ كتنتمي للفيلكا اس. طريقه ثانيه هي نحسبوا المسافه ما بين اوميغا للنقطه أ وخاصنا نلقاوها كتساوي الشعاع. الطريقه اللي بغينا نديروها ممكن الاحداثيات ديال أ غادي نعوضوهم هنا، راه الاغلبيه غادي يعرف كيفاش يدير التعويض. ممكن قلنا نحسبوا المسافه اوميغا أ. لدينا الاحداثيات ديال أ جوج ناقص 1. قلنا الطريقه الاولى ممكن نعوضوا الاحداثيات ديال أ هنا، غادي نعوضوا هنا بجوج هي 4 ونعوضوا هنا بجوج هي 4 هي 8 وغنعوضوا
إكس بجوج هي ناقص 4 و إكغيك ما كايناش مغاديش نعوضوها وغنعوضو ناقص 1 بلاصة زد إكس ستة زائد إكس ستة خاصنا هنا زائد زيرو ستة عفوا زائد زيرو ستة ناقص 2 إكس قلنا غنعوضو هنا بجوج أس 2 هي 4 زائد جوج أس 2 هي 4 هي 8 8 زائد 1 هي 9 9 ناقص 4 هي 5 المهم نعوضو هنا ناقص 1 بلاصة زد هي زائد جوج ناقص 7 9 ناقص 4 هي 5 5 زائد جوج 7 7 ناقص 7 هي 0 أولا كما قلنا غنحسبو لنحسب المسافة أوميغا أ المسافة أوميغا أ كتساوي جذر أ ناقص أوميغا جوج ناقص 1 هي 1 أس 2 زائد جوج ناقص 0 هي جوج أس 2 هي 4 زائد ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص جوج أس 2 هي 4 اللي هي جذر 4 زائد 4 8 زائد 1 هي 9 جذر 9 هي 3 كتساوي الشعاع ديال فيلكا إذا أ تنتمي إلى الفيلكا إس. بالنسبة للسؤال ب حساب مسافة نقطة أوميغا على المستوى بي. باش نحسبو مسافة نقطة أوميغا على المستوى بي خصنا المعادلة الديكارتية ديال المستوى باش نعوضو فيها الإحداثيات ديال نقطة أوميغا. المعادلة الديكارتية ديال المستوى راه تعطاتنا في المعطيات لدينا بي المعادلة الديكارتية ديالو هي جوج إكس زائد إكغيك زائد جوج زد ناقص 13 كتساوي صفر وأوميغا هما الإحداثيات ديال أوميغا. إذا نحطو العلاقة مسافة أوميغا على المستوى بي لا ديستونس ديال أوميغا على المستوى بي القيمة المطلقة على الجذر أوميغا غادي نعوضوها في المعادلة الديكارتية ديال المستوى غادي نعوضو هنا 1 بلاص إكس يعني جوج و صفر بلاص إكغيك هي صفر و 1 بلاص زد هي زائد جوج ناقص 13. هنا شنو كيكون؟ ماشي أوميغا المنظمية جوج سي 2 هي 4 زائد 1 سي 2 هي 1 زائد جوج سي 2 هي 4 كتساوي جوج زائد جوج هي 4 4 ناقص 13 هي القيمة المطلقة ديال ناقص 9 على جذر 4 زائد 1 5 زائد 4 هي 9 القيمة المطلقة ديال ناقص 9 هي 9 على جذر 9 هي 3 9 على 3 هي 3. السؤال اللي تابعو استنتج أن المستوى بي مماس للفيلكا إس. مزيان نديرو شوية ديال التذكير الحالات ديال الأوضاع النسبية للفيلكا ومستوى الفيلكا هي هادي يا إما قلنا المستوى غيكون مماس للفيلكا الحالة الأخرى يا إما غيكون المستوى يقطع الفيلكا الحالة الثالثة هي غيكون المستوى خارج الفيلكا. باش كنعرفو المسافة ما بين أوميغا للمستوى وكنقارنوها مع الشعاع. إلا كانت المسافة كبر من الشعاع المستوى خارج الفيلكا إلا كانت المسافة صغر من الشعاع مسافة صغر من الشعاع إذا المستوى يقطع الفيلكا. إلا كانت المسافة والشعاع كيتساووا إذا المستوى مماس للفيلكا. حنا المسافة ديجا حسبناها غادي غير نقارنوها مع الشعاع. لدينا دي أوميغا على المستوى بي كتساوي 3 حسبناها ولدينا الشعاع ديال الفيلكا كيساوي 3 إذا مسافة أوميغا على المستوى بي كيساوي الشعاع وبالتالي المستوى بي مماس للفيلكا إس.
السؤال اللي تابعو ليكن دي المستقيم المار من النقطة أ والعمودي على المستوى بي. سيروا التمرين ليكن دي المستقيم المار من النقطة أ والعمودي على المستوى بي. السؤال هو بين أن أو ذات الإحداثيات جوج واحد جوج متجهة موجهة للمستقيم دي. في المعطيات اش فهمنا؟ لدينا هاد المتجهة هادي منين غنجيبوها؟ من المستوى. عندنا المعادلة الديكارتية ديال المستوى هي جوج إكس زائد إكغيك زائد جوج زد ناقص 13 كتساوي صفر. الإحداثيات ديال المتجهة المنظمية هي جوج واحد جوج جوج واحد جوج. لدينا شي حاجة عندنا منين جبناها؟ من المستوى. اشنو كنقول على المستوى؟ منظمية. لدينا هذه منظمية على المستوى بي. وبما أن المستقيم دي عمودي على المستوى بي، إذا هاد المتجهة هادي ذات الإحداثيات جوج واحد جوج غتكون موجهة للمستقيم دي. غادي نبين لكم في الشكل. عندنا المستوى هو هذا المستوى بي، وعندنا المستقيم دي هو هذا مستقيم دي المار من. عندنا المستقيم دي عمودي على المستوى بي. هاد المتجه هادي خرجناه من المعادله الديكارتيه ديال المستوى، يعني منضميه عليه. هاد او منضميه على المستوى، وبما ان هاد المستقيم عمودي على المستوى اذا هادو غيكونوا متوازيين. بما انهم متوازيين اذا فهي موجهه له. السؤال الاخر لنبين ان 6 ناقص 6 ناقص 3 هو مثلث احداثيات المتجهه اوميغا ا متجه او. يعني خصنا نحسبوا الاحداثيات ولا خصنا نحسبوا الجداء المتجهين. بعدا ملي كنسمعوا مثلث كاين زوج احداثيات كيكون الافصول والارتوب. هذا كيتسمى زوج احداثيات في المستوى الفا بيتا الافصول والارتوب كيتسمى زوج احداثيات. والمثلث ديال الاحداثيات كيكون الفا بيتا غاما الارتوب الافصول الارتوب والانسول. هذا زوج الاحداثيات هذا كيتسمى مثلث احداثيات. يلا غادي نحسبوا بعدا المتجهه اوميغا ا هي الاولى. المتجهه اوميغا ا الاحداثيات ديالها ا ناقص اوميغا. نرجعوا ل ا شحال كانت كتساوي الاحداثيات ديالها جوج ناقص واحد. اما اوميغا واحد صفر واحد. ا ناقص اوميغا جوج ناقص واحد هي واحد. جوج ناقص صفر هي جوج. ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج. هادو هما الاحداثيات ديال اوميغا ا. والمتجهه او ديجا عندنا الاحداثيات ديالها جوج واحد جوج. اذا نحسبوا الجداء المتجهي اوميغا ا متجهي او كتساوي واحد العدد في اي ناقص واحد العدد في جي زائد واحد العدد في ك. باش ما نغلطوش نحطوهم على شكل عمودي، وخصنا نحترموا الترتيب. نسبقوا باوميغا ا هي الاولى واحد جوج ناقص جوج، ثم او جوج واحد جوج. باش نحسبوا اي كنحيدوا الاول جوج ناقص جوج واحد جوج. باش نحسبوا الجي كنحيدوا الوسط واحد ناقص جوج جوج. باش نحسبوا كنحيدوا الاخر واحد جوج واحد اللي كتساوي جوج في جوج أربعة ناقص ديال القاعدة ناقص جوج في واحد ناقص جوج هي زائد جوج. هادي في اي ناقص واحد مضروبة في جوج هي جوج ناقص ديال القاعدة ناقص جوج في جوج هي ناقص ربعة هي زائد ربعة. جي زائد واحد في واحد هي واحد ناقص جوج في جوج هي ربعة ك اللي كتساوي ربعة زائد جوج هي ستة اي ناقص ربعة زائد جوج ستة جي
1 ناقص 4 ناقص 3 إذا 6 ناقص 6 ناقص 3 6 ناقص 6 ناقص 3 هو مثلوث إحداثيات المتجهة أوميغا أ متجه أو. السؤال الآخر احسب المنظم ديال أوميغا أ متجه أو على المنظم ديال أو. هاد أوميغا أ متجه أو ديجا عندنا الإحداثيات ديال المتجهة غادي نحسبوا ليها المنظم ديال أوميغا أ متجه أو على المنظم ديال أو كيساوي المنظم كنحسبوه بالجذر. جذر 6 الكل أس 2 هي 36 زائد ناقص 6 الكل أس 2 هي 36 زائد 3 ناقص 3 الكل أس 2 هي 9 على جذر ديال أو. 2 أس 2 هي 4 زائد 1 أس 2 هي 1 زائد 2 أس 2 هي 4. رجعوا ل أو عندنا الإحداثية ديالها 2 1 2 أس 2 هي 4 1 أس 2 هي 1 2 أس 2 هي 4 كتساوي جذر 36 و 36 36 و 36 72 زائد 9 81 على جذر 4 زائد 4 8 زائد 1 9 اللي هي 9 على 3 اللي كتساوي 3. السؤال الأخير لنستنتج أن دي مستقيم دي مماثل في الكائس في النقطة أ. هذه بعدا شنو كتكون؟ هذه الصيغة ديال كتفكرنا بالعلاقة ديال المسافة. نرجعوا لمسافة نقطة يعني المستقيم. مسافة النقطة أوميغا مثلا عن المستقيم دي. نرجعوا لديك الفقرة قلنا كنرمزوا لها دي أوميغا يعني المستقيم دي كتساوي المنظم ديال أوميغا من النقطة اللي بغينا نحسبوا لها المسافة للنقطة اللي كيمر منها المستقيم. عندنا في هذه الحالة المستقيم كيمر من أ يعني خصنا نحسبوا المتجهة أوميغا أ وكنحسبوا لها المتجه ديالها مع المتجهة الموجهة ديال المستقيم ديال أو على المنظم ديال أو. هذه راه هي اللي حسبنا عطاتنا 3 وكنقارنوها مع الشعاع. معايا مزيان؟ لدينا مسافة أوميغا يعني المستقيم دي كتساوي المنظم ديال أوميغا أ متجه أو على المنظم ديال أو اللي حسبناها عطاتنا 3 اللي كتساوي الشعاع. غنقولوا إذن المستقيم دي مماس للفلكة اس. في هذه الحالة المستقيم مماس للفلكة اس. عندنا الفلكة هي هذه مركزها أوميغا. حسبنا المسافة ما بين أوميغا للمستقيم وعطاتنا كتساوي الشعاع مر من أ موجه أو. خاصنا نبينو بلي نقطة التماس هي أ. باش تكون نقطة التماس هي أ يكفي أننا نبينو بلي أ كتنتمي للمستقيم وراه ديجا عندنا في المعطيات بلي المستقيم دي كيمر من نقطة أ يعني أ راه كتنتمي للمستقيم وخاصنا نبينو بلي أ كتنتمي للفلكة حتى هي بيناها في السؤال الأول بينا بلي أ كتنتمي لإس. بما أن أ كتنتمي للفلكة إس و أ كتنتمي للمستقيم دي إذا هي نقطة التماس. هنا ما غنحسبو والو غادي غير نستنتجو. لدينا أ كتنتمي للمستقيم دي ولدينا أ كتنتمي للفلكة إس. هذه حسب المعطيات وهذه حسب السؤال الأول. إذا أ هي نقطة التماس. سالينا التصحيح ديال الوطني ديال 2009. يمكن لكم تخدموا أي وطني آخر كتكون ديما نفس الحاجة كتعاود. يعني الهندسة نحاول نخدموا كثرة الوطنيات
وراه نفس الحاجه كتعاود. ممكن كيكون تما شي اسئله اللي فقط كيحتاجوا شويه ديال الذكاء. نحاول نخدموا بزاف على الهندسه الفضائيه، ملي نخدموا الوطنيات نحاول نخدموا شي تمارين من غير الوطنيات باش ننميو واحد القدره ديال كيفاش نتعاملوا مع الاسئله.